الاخوان، بالنسبة للاخوان والاخوات، بالنسبة للناس اللي عاد بغاو يبداو التجارة الالكترونيه، تردوا البال واحد المساله. كيف تعرف الجميع باللي راه التجارة هي تجارة موسميه في اي مجال. اغلبية ديال المجالات بحال هكا ديال التجارة راه هي كتكون موسميه، باستثناء يعني الناس اللي كتبيع المواد الغذائيه، هذيك راه ما داخله في التجارة الالكترونيه. كما قلت في بعض الفيديوهات ديالي السابقه، ضروري خصكم في البداية تستعنوا بشي حد. دخلوا عند الاخوان والاخوات الفيسبوك، دخلوا عندهم الواتساب ديالهم، سولوا على داكشي بغيتو ديروا، يعطوكم النصائح. علاش؟ لان فاش بغيت تمشي تقدى شي سلعه، راه ممكن هذاك اللي تقدى عنده بالجملة يعطيك السلعة يعني اللي ما صالحاش لذاك الموسم. بحال دابا الصيف راه قريب يسالي، بالنسبة للناس اللي كتخدم بالمنتوجات الصيفية بحال الملابس وشي حوايجات اخرين اللي هي صيفيه، راه الانسان ما خصوش يدخل عليها. علاش؟ لان ملي كتمشي تبغي تقدى اول مرة تيعرفك الناس ديال الجمله، ها تيشوفوك تهضر معاهم، تيعرفوك باللي راك انت يعني باقي جديد في الحرفه. هنا ممكن يعطوك شي حاجة اللي ما صالحاش لك البرد.